زي النهارده 7 رمضان سنة 361 هجرية 23 يوليو 972 ميلاديا تم افتتاح مسجد الأزهر الشريف لأداء صلاة الجمعة كأول صلاة بتصلى فيه بعد أن استغرق بناؤه 2 و3 شهور. بيعد الأزهر الشريف المؤسسة الدينية الأكبر في مصر والعالم العربي، وهو المنارة التي واجهت المحن، وهو الثالث أقدم جامعة في العالم. أسسه القائد الفاطمي جوهر الصقلي كثاني معلم من معالم القاهرة عقب تأسيسه مدينة القاهرة، وهو أول جامع أقيم في القاهرة المعزية وأول عمل فني معماري أقامه الفاطميين في مصر، وما زال قائما حتى الآن منذ أن تم بناؤه منذ أكثر من 1000 سنة. الجوهر الصقلي لما بنى الجامع بنى أمامه مساحة فسيحة تسمح بالتوسعات المستقبلية. الجامع بيشمل على مكان مسقوب بيسمى مقصورة ومكان غير مسقوب بيسمى صحن، وهنلاقي في الجامع مقصورة كبيرة فيها 76 عمود من الرخام الأبيض، وهنلاقي مقصورات صغيرة ما بين كل عمودين. هنلاقي المحراب الأساسي للجامع موجود في المقصورة الكبيرة وبيسمى القبلة القديمة، وكانت بتوجد عليه جملة تذكارية مكتوبة بالخط الكوفي لكن لها للأسف اندثرت مع لما تيجي تزور الجامع هتلاقي ان في الجامع فيه أكتر من محراب عبارة عن تحف فنية وقمة في الرقي والإبداع، وده لأن جامع الأزهر الشريف حصل له تطورات في مراحل عصور مختلفة. فهنلاقي ان الأزهر الشريف كل محراب منه يدل على عصر وزمن مختلف. هو الصحابي الذي ختم القرآن الكريم كله في ركعة واحدة.